نايا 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 نايا، جايب لك لعبة رح تربح فيها قد ما بدك مصاري. جاهزة؟ جاهزة. بس انتبهي، في عقاب. هل أنت جاهزة ولا لا؟ Okay. تعي معي. طيب هلا اللي بدنا نعمله، بدنا نحط مي هون. اعطيك انت هي الصغيرة لإلك لانك انت صغيرة، وانا هي لاني انا الكبير. رح نحط مي بقلب هي الكباية. رح نضلنا نزيد فيها مي لتوصل للراس، واول واحد بيوقع نقطة منها بياخذ عقاب. جاهزة؟ Okay. Okay بلشي. ما ضروري تعبيها كلها. Okay. Okay. ها. ما ضروري انت تعبيها كلها. عندي ما عم تطلع. هلا نايا عندها ال advantage انه مع القنينة صغيرة وراسها صغير. انتبهي، ما لازم توقعي لبرا، ها، ما لازم تكتري. ما لازم تكتري، لانه اذا وصلت للراس ووقع انت بتخسري. انت لازم تكتر. ايه لسه ما فولت. Okay، حاعطيك chance. انتبهي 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 انتبهي. انا حاطة في نقطة هلا صرت. ما في لي خاطر، كنت احط اكثر بس ما في لي خاطر. بس نقطة. لا، قديش حقير. بسم الله. Yay. والله اذا بتخسري يا نايا. مش حتربح اذا بتحطي نقطة بقوة، رح تقلب. لحظة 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 لحظة، لا تهزي الطاولة، لا تهزي الطاولة. وقعي وقعي. مش حتربح اذا بتحطي نقطة بقوة، رح تقلب. لا لا لا، قلت لك هاي المرة حيكون الي ال luck. هلا عندنا التحدي الثاني. Okay. إيه؟ انت ربحتي بالتحدي الاول، مبروك عليك، مبروك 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 مبروك. هلا عندنا التحدي الثاني. التحدي الثاني هو هيك، انت مرة انا مرة، انت مرة انا مرة، وحدا بيشيل ال Tupperware. يا رح تشوفوا الفيديو هون. يلا روحي. شو بدك تضلك تشيليها تحطيها يعني؟ روح قلبي. لا بدك تحطي منيح، بدك تكبسي منيح. لا دغري يا امي، جيب محارة، جيب محارة. يا الله. شفته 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 شفته. انا ما ما حدا انتبه وقع. انا خسرت وراضي في عقابي. اخ لا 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 لا، لك خلاص، لك خلاص، بس بس اقتنع. يا شو شو اني ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا تعملوا الاشتراك وال like وال share اخي حلوا عني، ما بيهمني، المهم اتحمم. انا احبكم، سلام. بدي اقوم لعندكم لانه كلي طحين. سلام، خلص روح. كيف شكلك؟